السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد ليكزرسيس بخيت. بالنسبه لهاد ليكزرسيس ما غاديش نخدم معكم لا كيسيون 1 الى كيسيون 4. بالنسبه لا كيسيون 1 راه فايت خدمتها معكم. راه فايت خدمتها معكم فاش في واحد لابليكاسيون تاع ليكيفالونس. في هاد البارتي تاع ليكيفالونس دو بروبوزيسيون راه فايت خدمت معكم هاد لا كيسيون 5. هاد لا كيسيون 5 راه هي لا كيسيون 1 في هاد ليكزرسيس اللي غنخدم معكم في هاد لا فيديو. مزيان، نرجعوا دابا ليكزرسيس. مزيان، شوفوا معايا بالنسبه لا كيسيون واخا قبل بعدا كما شنو قالوا لنا اشنو غنلقاو في الاخر. غنلقاو بان هاد ليغاليتي هادي راه ايكيفالون مع هاد ليغاليتي هادي. شوفوا معايا اش كنقصدوا بهاد ليغاليتي اكس لو كوبل اكس واي ايتيغال لو كوبل ا بي. اش كنقصدوا بهادي؟ زعما راه اكس ايكال ا اي عندي هنا الكونجونكسيون ايكغيك ايكال ا بي. غير باش تفهموا هاد ليكريتور صافي. ملي كنلقاو كوبل ايكال كوبل زعما راه ليليمون الاولاني هنا كيساوي ليليمون الاولاني هنا اي ايكغيك ايكال بي. وبالنسبه ملي كيكون عندك تريبل دونك الثالث كيساوي الثالث هنا. مزيان، بالنسبه لا كيسيون 4 هادشي بالنسبه لا كيسيون الاولانيه راه فايت خدمت معكم هادشي. بالنسبه لا كيسيون 4 قالوا لنا تمايا مونطريو واحد ليكيفالونس. بغينا نمونطريو شي حاجه كتكتب على هاد الشكل هذا. بارمي لي تيكليك اللي كاينين باش نمونطريو هاد ليكيفالونس كاين هادشي اللي غنقول لكم دابا. باش تمونطري بان واحد لا بروبوزيسيون بي راه ايكيفالون مع واحد لا بروبوزيسيون كيو، غتمشي تشوف غتحاول تنطلق من وحده فيهم، شوف اللي عجبك انت ولا شوف اللي جاتك ساهله وتبقى غادي بلي زيكيفالون سكسيسيف توصل للاخرى. هذا كنسميوه الريزونمون بار ايكيفالون سكسيسيف. بعض المرات هذا الريزونمون بار ايكيفالون سكسيسيف كيكون صعيب. دونك اش كنستعملو الريزونمون بار دوبل امبليكاسيون. كنمونطريو بان بي امبليك كيو او اي كيو امبليك بي، دونك راه عندي ليكيفالونس. مزيان، بعض المرات ما كنقدر نستعمل لا ليكيفالونس بار لا الريزونمون بار ايكيفالون سكسيسيف لا الريزونمون بار دوبل امبليكاسيون. عندنا واحد اللوا لوجيك اش كيقول لنا بان هاد ليكيفالونس هذا راه ايكيفالون مع هادشي اللي غنكتب دابا مع النيغاسيون تاع بي ايكيفالون ان نيغاسيون تاع كيو. معنى اخر عوض ما نمونطري بان بي راه ايكيفالون مع كيو بويسكو هذا لوا لوجيك، دونك il suffit باش تمونطري بان النيغاسيون تاع بي راه ايكيفالون مع النيغاسيون تاع كيو. الا مونطريتي بان هذا راه فري دونك هذا راه فري. مزيان، وبالنسبه لهاد اللوا لوجيك راه هو هاد اللوا لوجيك 12 داك اللوا لوجيك الاخراني. مزيان، نمشيو دابا ليكزيرسيس تاعنا. نمشي معكم دابا لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 قالوا لنا بعدا ما تنساوش بان اكس ايكغيك راه سون دو ريال. شنو قالوا لنا نمونطريو تمايا؟ نمونطريو بانه بوغ تو اكس ايكغيك من لانترفال اوفير 1 بلس لانفيني نمونطريو ديك لينيغاليتي. شنو بغينا نمونطريو؟ بان اكس بلس يكغيك بلس 2 الراسين كاري تاع اكس موان زان فوا يكغيك موان زان هادشي كامل راه سوبيريور ستريكتومون من 2. مزيان، باش نمونطري هادي غنستعمل الريزونمون بار ايكيفالونس سكسيسيف. تبعوا معايا شنو غندير. غنمشي ننطلق من هادي
هاد لا بروبوزيسيون راها ايكيفالون مع هادشي اللي غندير دابا. شنو غندير؟ غنرجع هاد دو غنرجع لهنا، غتعطينا موان دو ياك، وديك موان دو غادي نفرقها، هي موان زان بلس موان زان. هاد الدو راه رجعت لهنا وعطاتني موان دو، ها هي موان زان هي موان زان، فرقتها وهنا غتبقى لنا زيرو. مزيان، عافاكم ردوا البال. هاد لي زيكيفالونس اللي كندير انا راه ماشي غير عجبوني، راه خصك تفرق بين ليكيفالونس وبين لامبليكاسيون. علاش هاد لامبليكاسيون صحيح؟ لانني عندي الحق نمشي من هنا لهنا. وعلاش هاد لامبليكاسيون الاخر صحيح؟ لان عندي الحق نرجع من هنا لهنا. دابا هادشي اللي غنكتب هنا عندي الحق نمشي ليه، ومن هادشي اللي غنكتب عندي الحق نرجع لهادي. دونك عندي ليكيفالونس. تبعوا معايا شنو غندير. هاد اكس موان زا ما تنساوش راه اكس موان زا غادي تكون بوزيتيف، دونك عندي الحق نكتبها على هاد الشكل هذا. وهادي عاوتاني غندير لها الراسين وكار. علاش؟ لان يكراك موان زا راه غادي تكون بوزيتيف بلوس هادشي. مزيان، واشنا هي هادي؟ راها ايدونتيتي روماركابل، هي الراسين كاري تاع اكس موان زا بلوس الراسين كاري. علاش قلت بلوس؟ لان هنا كاينه بلوس دو. دوكا شنو مونطريت دابا؟ مونطريت بان هادي راها ايكيفالون مع هادي، هادي راه ايكيفالون مع هادي. وكي دايره هادي اي فري. مزيان، دونك كيفاش غتكون هادي؟ حتى هي غادي تكون فري. علاش؟ لان عندي هنايا ليكيفالونس. دونك غندير هنا كوم هادي كي دايره قلنا هادي اي فري. دابا على شي حاجه اوكاري ديما كتكون بوزيتيف، ولكن علاش هنا قلنا ستريكت؟ علاش هادي بستريكت وغتكون فري؟ لان ردوا معايا البال، هادي فوقاش هادي كامله فوقاش غتكون كتساوي زيرو؟ غتكون كتساوي زيرو الا كانت اكس، الا كانت هاد الكونتيتي كتساوي زيرو اي هادي كتساوي زيرو. بمعنى اخر الا كانت اكس ايكالا 1 اي ايكغيك ايكالا 1. وردوا البال هنا الان راه خارجه، دونك هادشي راه صحيح، هادشي ما عمره ما يساوي زيرو. من اخر راه غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. كوم الور نعاود غير بشويه، مونطريت بان هادي راها ايكيفالون مع هادي وهادي فري، دونك هادي حتى هي غادي تكون فري. الور شنو بوغ توت اكس يكراك من لانترفال اوفير 1 بلس لانفيني اون ا اكس بلس يكراك هادشي بلس 2 الراسين كاري تاع اكس موان زان فوا يكراك موان زان. هادشي راه غيكون سوبيريور ستريكتومون من 2. مزيان، نمشي معكم دابا لا كيسيون 3. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. لا كيسيون 3 قالوا لنا ايطابليغ كو، ما تنساوش بان اكس ايكغيك راه سون دو ريال. دونك غنبدا بها سوا هاي هادي من جد، هاي راه كاينه هادي راه بالنسبه لتو لي كيسيون. مزيان، مونطرون كو اش بغينا نمونطريو؟ بان اكس بلس الراسين كاري تاع اكس وكاري بلس 1 فوا يكراك بلس الراسين كاري تاع يكراك وكاري بلس 1. هادشي تيكالا 1 سي اي سولمون سي داك لا سوم اكس بلس يكراك تيكالا 0. يلا تبعوا معايا فيكم هنايا. هنا انت شنو غادي دير؟ غتمشي تشوف واش ممكن تمشي من هادي حتى توصل لهادي بلي زيكيفالونس سكسيف. غتلقى بان راه لي زيكيفالونس ما يمكنش تمشي بلي زيكيفالونس سكسيف من هادي لهادي، وحتى ما يمكنش تمشي بلي زيكيفالونس سكسيف من هادي لهادي. دونك شنو غادي نشوف؟ غنشوف دوبل امبليكاسيون، الريزونمون بار دوبل امبليكاسيون هو اللي غنستعمل معكم هنايا. غادي نحاول نمونطري بان هادي امبليك هادي، وغنحاول نمونطري بان هادي امبليك هادي. دونك مونطريت لي دوز امبليكاسيون، معنى اخر عندي ليكيفالونس. نبدا معكم بالامبليكاسيون السهل اللي هو هذا.
نبدا نسيبوزي. دونك اش غنسيبوزي هنا؟ غنسيبوزي بان غنمونطري هاد لامبليكاسيون هذا غنسيبوزي هادي ونحاول نمونطري بان هاد البرودوي راه يتيكال 1. دونك سيبوزون كو x بلس y يتيكال 0. واش خصني نمونطري بان هاد البرودوي يتيكال 1. يلا تبعوا معايا. اون x بلس y يتيكال 0. اش كتعني هادي؟ بان نجبد y غنلقى بان y يتيكال موان x. دونك غنرجع لنا غنمشي نحسب هاد البرودوي ونحاول نلقى 1. دونك غندير لنا اون يلا x فاكتور دو x au carré plus 1 le facteur de y plus racine carré تاع y au carré plus 1 اتيكال. دابا خصني نلقى 1. هاني سيبوزيت هادي غنحسب هاد البرودوي خصني نلقى 1. الا لقيت دونك هاد لامبليكاسيون راه فري. دونك اشنو غندير هنايا؟ غادي نمشي نعوض y بداكشي اللي كتساوي. نخلي هادشي كيما هو. يلا عوضوا لي y بموان x. دوك عطينا موان x بلس الراسين كاري. ملي غنعوض هاد y بموان x ما تنساوش هادي موان x موان x لو تو او كاري. هادي راه هي x او كاري حيت ديك الموان داخله معها او كاري. موان زا او كاري راه هي 1. دوك عطينا هنا x او كاري بلس 1 اتيكال. هاد لاصوم نقدر نقلب هادشي لاصوم راه كوميتاتيف ياك. دونك عطينا الراسين كاري تاع x او كاري بلس 1 وهاديك بلس x ها هي. ما درت والو غير لاصوم راه كوميتاتيف مزيان. هاد بلس ها هي x او كاري بلس 1 وهاد مو x ها هي. دونك اش كتلاحظوا هادي كتكتب على شكل a بلس b لو تو فاكتور دا a موان b ايدونتيتي روماركابل. دونك شحال كتساوي؟ هي a او كاري موان b او كاري. هادشي او كاري غتعطينا هي x او كاري بلس 1 موان تاع القاعده b او كاري. شنو هي b عندي في هاد الحاله؟ هي x. دونك غتمشي لنا هادي مع هادي. دونك هنا مونطريت بان البرودوي يقال 1. الور اش مونطريت دابا؟ مونطريت بان x بلس y يتيكال 0 امبليك هاد البرودوي يتيكال 1. مزيان. شنو بقى ليا دابا؟ بقى ليا نمونطري هاد لامبليكاسيون. غادي نسيبوزي بان هادي يقال 1 ونحاول نمونطري بان هاد لاصوم يتيكال 0. دونك سيبوزون كو غادي نسيبوزي بان هاد البرودوي يتيكال 1. واش خصني نمونطري؟ يمونطرون كو بان x بلس y يتيكال 0. قلنا غنمشي نطلق من داكشي اللي سيبوزيت. الور تبعوا معايا شنو غندير دابا. هاد ليغاليتي فيه هاد المومبر وكاين هاد المومبر. هاد لي مومبر بجوج غادي نضربهم في اكس موان هادشي الكونجوغي تاع هذا. دوك عطينا هنا اكس موان غنضرب هاد الكونتيتي في هاد الكونتيتي وغنضرب هاد الان في هاد الكونتيتي. غنضرب هاد لي مومبر بجوج في ميم كونتيتي اللي هي هاد. واش غنحط هنا؟ لا غنحط ان فوا هادشي. دوك شحال عطاتينا؟ ان فوا هادشي عطاتنا هي اكس موان راسين كاري تاع اكس كاري بلس 1. نتمنى تشوفوا كيبان لكم مزيان. الو يلا هادي راه ايدونتيتي روماركابل ياك. شحال عطاتينا؟ واخا نمشي غير بشويه. ا موان بي لو تو فاكتور تاع ا بلس بي هي ا او كاري اللي هي اكس او كاري موان هادشي او كاري. ملي غندير هادشي او كاري ما تنساش عافاك لي بارونتيز. ما تنساش لي بارونتيز. غتعطينا موان اكس او كاري
ومع هاد البلوس ان مع الموا غتعطينا موان زا. هاد البرودوي هذا غيعطينا هادشي. سير بشويه دير لي بارونتيز الموا غتعطيك هادشي او كاري، ولكن ما تنساش راه سابقه بالموا. هذيك الموا خصك دير لها لي بارونتيز. ملي غديفلوبي بموان زا غتعطيك موا اكس او كاري موان زا. مزيان غتمشي لنا هادي مع هادي. نعاود نكتب هادشي اللي بقى لنا. مزيان تبعهم دابا اش غيوقع. غنخلي هادي ها هي بلوس. مزيان هنا بقات لي واحد موانزه ياك. هذيك موانزه غنديها لهاد الجي، غنضرب هادشي في الموا غتعطينا هي الراسين كاري تاع اكس او كاري بلوس 1 موا اكس. هذيك الموانزه اللي بقات لي انا صرفتها انا غتعطينا غضرب هنا في الموا ها هي، وهنا ما غتلقى لي الموا مع الموا غتولي بلوس. مزيان نخليو دابا هادي. مزيان اش غندير دابا؟ غنرجع عاوتاني لهادي، عوض هنا ما نضرب في اكس موا هادشي بلاصه اكس نعوضها بايكغيك. قلنا نعاود نكتب هادشي، غير هو غنحاول نزرب هاد المره في الكالكول نقول لكم غير شنو غيخرج لكم. تبعوا دابا شنو غندير. دابا فاش غادي غنضرب هاد لي مونبر في جوج، فاش ماشي في اكس موا هادشي لا، غنعوض دابا بايكغيك. دونك اش غيبقى ليا لهاد الجي؟ غتبقى ليا ما تنساوش راه بغيت نضرب هاد لي مونبر بجوج فاش في ايكغيك موا الراسين كاري تاع ايكغيك و كاري بلس 1. دونك واحد في هادشي غتعطيني هادشي. مزيان هادي غادي تبقى ليا ياك. مزيان وهادي ما تنساوش راه قلت لكم غنضرب هاد ليغاليتي كامله غادي نضربها في هادشي. دونك غتلقى ليا هادي مع هادي اش غتعطينا بحال هادشي، غتعطينا ايكغيك او كاري موا ايكغيك او كاري موان زان. مزيان الور هادي غادي تبقى، وهادي شحال قلنا غتعطي لنا موانزه. هاد الموانزه ديال هاد الجي وصرفها ضرب هادشي كامل في موانزه. هاد الموانزه حيدها من هنا وديها لنا. شحال عطاتنا هي الراسين كاري تاع ايكغيك و كاري بلس 1 موا ايكغيك. مزيان نسمي هادي اطوال واحد ونسمي هادي اطوال جوج. on trouve que اش غادي نلقاو. يلا تبعوا معايا جبدوا ليا من هنا. ما تنساوش راه بغينا نمونطريو هادي. دونك من هادي جبدوا ليا اكس بلس يكغيك. هاد موا اكس رجع على جي غتعطيك اكس بلس يكغيك. غادي نلقى بان اكس بلس يكغيك يتيكال شنو غتعطينا هادشي. انا رجع هاد موا اكس لهنا ورجع هاد الكونتيتي لهنا غتعطينا هي الراسين كاري تاع اكس او كاري بلس 1 وهاد الكونتيتي غنرجع تعطينا هي موا ايكغيك او كاري بلس 1. هادي منين جبتها؟ اطوال واحد. اش كتعني هاد اش كنقصد بهاد لاكولات؟ كنقصد بها الكونجونكسيون اي. مزيان اش غندير دابا؟ غنمشي عاوتاني لهادي غادي نجبد اكس بلس يكغيك. غادي نجبد عاوتاني هادي رجعوا لي هاد مو يكغيك لهنا غتعطينا هي اكس بلس يكغيك ايتيكال غتعطينا هادي موا هادشي حيت هادي غنديها لهنا غتعطينا هي راسين كاري تاع ايكغيك وكاري بلس 1 موا رجع هادي لهنا غتعطيك موا حيت هنا كانت بلس ملي غتمشي للجهه تولي موا. مزيان الور باقي متبعين معايا؟ يلا غندير دابا هاد الكونتيتي بلس هاد الكونتيتي. هادي بلس هادي غتعطينا هي جوج حيت ميم كونتيتي. هاد الحاجه بلس ديك الحاجه نيت غتعطيني جوج من ديك الحاجه. ها هي يلا شوفوا من هنا ملي غندير لاصون هنا بلس هنا موا غتمشي ليا هادي مع هادي وهنا موا وهنا بلس غتمشي ليا هادي مع هادي غنلقى زيرو. الور دونك شحال كتساوي اكس بلس يكغيك؟ عطاتينا رجعوا هاد جوج لهنا غتعطينا 0 سور 2 اللي هي 0.
دونك اشنو لقيت بان لا سوم راه ايكال زيرو. دونك هنا مونطريت هاد لامبليكاسيون. دونك مونطريت لي دو ولا لي دو امبليكاسيون، من اخر مونطريت دوبل امبليكاسيون. دونك اشنو عندي ليكيفالونس. مونطرينا في الاول هاد لامبليكاسيون، دابا مونطريت هاد لامبليكاسيون، دونك راه عندي ليكيفالونس. دونك دير هنايا بار سويت واحد الكونكليزيون، كتب هنايا بان بوغ توت اكس يكراك من ار كاري اون وكتب هاد ليكيفالونس اللي قالوا لك هنايا. مزيان. اشنو غندير؟ نحاول نخدم معكم ديك لا كيسيون 4. بان ليا واخا نخدم معكم لا كيسيون 4 ولكن غنسربي صافي. انا عندي بي ايتيكيفالون مع كيو. هاد ليكيفالونس راه ايتيكيفالون مع هادشي اللي غنكتب دابا، مع كيو بار ايتيكيفالون بي بار. عندك تقول لي علاش سبقتي كيو؟ راه لوبيراسيون ايكيفالونس راه كوميتاتيف، راه تقدر تقلب هادو صافي. دونك غنمشي لداكشي اللي عطاوني تمايا وغادي نابليكي عليه هاد اللوا. غندير هنا اون هادشي الوغ راه تبعوا شنو غندير اكس ديفيرون دو راسين كاري تاع 3 اي اكس ديفيرون دو موان راسين كاري دو 3 est équivalent à اشنو 2 على الراسين كاري تاع اكس كاري بلس 1 ديفيرون دو 1. هذه هي بي، هذه هي كيو. اش كيقول لي هاد اللوا اش كيقول لي؟ كيقول لي بان هاد ليكيفالونس كامل راه ايتيكيفالون. هاد ليكيفالونس هادي هي هادي ايتيكيفالون شنو؟ النيغاسيون تاع هادي ايتيكيفالون مع النيغاسيون تاع هادي. دابا غندير النيغاسيون تاع هادي هي بي وهادي هي كيو. شنو هي النيغاسيون تاع كيو؟ هي 2 على شنو هي النيغاسيون تاع الديفيرون؟ هي اللي قالت ايتيكيفالون مع شنو؟ مع النيغاسيون تاع هادي. شنو هي النيغاسيون تاع هادي؟ هنا غادي نابليكي مورغان. لا نيغاسيون تاع الكونجونكسيون هي ديسجونكسيون تاع لي نيغاسيون. شنو هي النيغاسيون تاع هادي؟ هي اكس ايكال راسين كاري تاع 3 والنيغاسيون تاع هادي هي اكس ايكال موان راسين كاري تاع 3. دونك دابا عوض ما نمونطري هذا غادي نمشي نمونطري هذا، حيت عندي هاد ليكيفالونس صحيحه. الا مونطريت بان هاد الشيء يفري، دونك كيفاش غيكون هذا يفري؟ دونك غنمشي دابا نمونطري هادي. اون غنطلق من هادي وغادي نمشي بلي زيكيفالونس سكسيسيف. هذا راه لوا لوجيك. هنا طبقتو هنايا وغادي نستعملو. نمشي نطلق من هادي. اون شنو 2 على الراسين كاري تاع اكس كاري بلس 1 ايتيكال 1 ايتيكيفالون. هاد الكونتيتي هادي راه ديفيرون دوزوري غندير هاد الجهه. دونك عطاتينا 2 غندير هنا نابليكي ديك لا بروبريتي تاع البرودوي نكخوا غنديها لي هنا. دوك عطاتينا 1 فوق هاد الراسين كاري هي الراسين كاري تاع اكس كاري بلس 1. هاد لي كونتيتي بجوجهم بوزيتيف، دونك غنرفع هنا او كاري وغيبقى عندي ليكيفالونس. علاش غيبقى ليكيفالونس صحيح؟ لان هادو بجوجهم راه عندهم ميم سونس. دوك عطاتينا هنا 4 هنا ملي غنرفع او كاري غتعطينا هي اكس كاري بلس 1. دونك عطاتينا اكس كاري ايتيكال 4 موان زال اللي هي 3. دوك اش كتعني هادي؟ دونك ندخل هنا الراسين كاري وهنا الراسين كاري. دونك عطاتينا لا فالور ابسولي تاع اكس ايكال الراسين كاري تاع 3. دابخي لي بروبريتي تاع لا فالور ابسولي غنلقى بان اكس ايكال الراسين كاري تاع 3 و اكس ايكال موان الراسين كاري تاع 3. دونك هنا مونطريت هادي، مونطريت بان هادي راه ايتيكيفالون مع هادي. دونك كي داير هادي كي داير هاد ليكيفالون سي فري. دونك كيفاش غيكون هذا؟ غادي يكون فري. الله يعاونكم وتهلاو في راسكم.